مناخيرك بتقلب بالليل لورشة نجارة، والشخير مسمع للجيران. اللحمية كبرت وقشفت وسدت السكة خالص، ومش عارف تاخد نفسك. اوعى تفرط في قطرات الاحتقان، هتعمل مفعول ثواني وترد عليك بانسداد ألعن. الحل غسيل بمحلول ملحي وبخاخات الطبيب اللي بتدوب الورم، صح؟ شايف؟ اللحمية بتبدأ تكش وتنكمش، والممر بيفتح من جديد. الهواء راجع يجري في مساره الطبيعي، ونومك بقى هادي ومن غير ولا صوت. اكشف واقفل ورشة النجارة دي، وابعت الفيديو لصاحبك اللي بيزعج البيت كله.